هانتوما خواتي كيما كيجيو الفرماج كيجيو مورقين كيما كتشوفوا كيجيو مورقين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم مع وصفة جديدة وفيديو جديد. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله غنحضر معكم سمنة عامرين في الفران بصدر الدجاج وبالشعرية الصينية، كيجيو رائعين ولذاذ بواحد العجين اللي كيجي مورق. نتمنى انكم تجربوهم يعجبوكم. ما نطولش عليكم، ننتقلوا للوصفة مع المقادير وطريقة التحضير في نفس الوقت وفرجة ممتعة. السلام عليكم. بالنسبة للمقادير ان شاء الله عندنا 500 غرام ديال الدقيق الابيض، ما يعادل 5 ديال الكيسان ديال العنبة. غادي نضيف ليهم معلقة صغيرة ديال الملحة، ونضيفو معلقة صغيرة ديال السكر حبيبات سنيدة، وعندنا كيس ديال خميرة الحلوى ما غنديروش كامل، غنديرو غير نص معلقة صغيرة منه كيما كتشاهدوا. غنديرو معلقة صغيرة ديال الخميرة ديال الحلوى، وغنديرو معلقة كبيرة ولا جوج ديال الزيت النباتية، وعندنا الماء البارد اللي غنجمعو به العجين. غنخلطو المقادير كامله حتى كتنسجم لينا ديك الخميره والملحه والسكر حبيبات كينسجموا لينا مع الدقيق. غناخدو الماء ديالنا وغنبداو نجمعو في العجين كما كتشاهدوا. فكنضيفو الماء بالتدريج كما كتشاهدوا اخواتي، وكنجمعوا العجين ديالنا. بالنسبه للعجين ما كنحتاجوش اننا ندلكوها، كنجمعوها فقط ولاننا غنخليوها ترتاح. فبعد ما جمعت العجين كنوضعوها فوق سطح العمل وكندلكوه واحد شويه حتى كيرجع يعني الوجه ديالو املس كما كتشاهدوا. بعد ما كنجمعوا العجين ديالنا وكندلكوه واحد شويه، كناخذوا بلاستيك غذائي كندهنوا العجين ديالنا وكنوضعوه في البلاستيك الغذائي وكنخليوه يرتاح على الاقل، نخليوه 30 دقيقه ونرجعوا ان شاء الله. بالنسبه للحشوه عندي هنايا الشعريه الصينيه، خديت جوج ديال المربعات ديال الشعريه الصينيه، غادي نصب عليهم الماء يكون طايب كما كتشاهدوا، يكون غليان. نغطيهم بالماء غادي نغطيهم بالماء وغادي نخليهم حتى واحد شي 10 دقائق تقريبا على ما نوجد الحشوه، ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا الوصفه ديالنا. فغنبداو ان شاء الله الحشوه ديالنا في مقلاة فوق النار، نوضعوا قليل من الزيت النباتيه في المقلاة ديالنا، وغنضيفوا القليل من زيت الزيتون، غنتسناو على الزيت ديالنا تسخن ان شاء الله، وغنبداو في تحضير الحشوه ديالنا. في الزيت ديالنا بعد ما سخنات، انا عندي هنايا تقريبا 250 غرام ديال صدر الدجاج اللي قطعته مكعبات على هذا الشكل هذا. كتاخذوا الكميه اللي عندكم ديال الدجاج، غنوضعوا في المقلاة
صدر الدجاج ديالنا صافي يتقلى لينا واحد شويه، عاد غنضيفو عليه ان شاء الله البصله والعناصر الاخرى. تكون العافيه مجهده باش داك الدجاج متقليناش الماء ديالو باش يتقلى ميطيقش الماء. وكذلك تحضروا هاد الكفته او اللحم مفروم، كفته ديال الدجاج او ديال الفم، كتجي كذلك مزيانه. اولا بغيتو تستافيو غير يعني ديرو غير بصله وفلفله وفي الاخر تضيفو يعني الطون ديال العلبه. كذلك لكم الاختيار، نتوما كديرو داكشي اللي متوفر عندكم. بعد ما تقلى لينا الدجاج ديالنا بشويه غنضيفو البصله، نديرو بصله متوسطه اللي قطعتها يعني درتها بداك الفرامه ديال الخضره والبصله كتليها على الشكل. غنضيفوها ونحركو غادي نحكو واحد 3 ديال الفصوص ديال الثوم غير صغار، الا كانوا كبار ديرو غير 2 ولا غير فص واحد كبير ديال الثوم، اولا ديرو ثوم بودره اللي بغا يدير ثوم بودره كذلك توفر عنده يديرو. كنحركو مزيان حتى كيتشحر لينا الدجاج ديالنا مع البصله. كما كتشاهدوا البصله ديالنا راه كتبقى الماء ديالها. داكشي علاش قلت لكم خص العافيه تكون مجهده باش يعني ما تكونش عندنا خصناش يكون عندنا الماء في الحشوه. ولكن راني غنضيف الفلفله والتوابل العطريه غادي نخليها ان شاء الله حتى تنشف، ما غاديش نخدم بها يعني يكون فيها الماء، لان الا كان فيها الماء غادي تجينا شديده وكذلك غتقطع لينا العجينه ديالنا. غنخليوها حتى تشحر مزيان. بعد ما تشحرات البصله ديالنا مع الدجاج عندي هنا الفلافل الالوان، عندي الفلفله حمراء والفلفله خضراء والفلفله صفراء، كنقطعهم قطع صغيره كما كتشاهدوا. وبغيتو ديروا غير نوع واحد ديال الفلفله ديالو اللي توفر عندكم. انا كانت عندي هنايا في المجمد غادي نضيفها ونحركو كتشحر لينا الفلفله ديالنا مع الدجاج ومع البصله. فغنبداو نضيفو التوابل ديالنا، غنضيفو قليل من الملح غنضيف الفلفل الاسود والابزار، غنضيف قليل من الكركم او الخرقوم البيض، غنضيف بابريكا حميره، عندي هنا قزبر يتسمحون. فاخواتي دخلوا القزبر يتسمحون في الوصفات ديالكم. كلنا كنعرفوا يعني القيمه الغذائيه اللي فيه ويعني صحي، نحاولوا ندخلوه كذلك يعطي واحد البدل الوصفات ديالنا. عندي هنا اخواتي السودانيه الفلفل الاحمر الحار
هنا كيبقى اختياري، اللي بغا يضيفو يضيفو، اللي ما كيبغيش الحار ما يضيفوش. وغادي نحرك مزيان. متنساوش لينا التوابل ديالنا مع الدجاج ومع الفلفله والبصله، ونحركو مزيان ونشحر هادشي مزيان. صدقوني هاد الحشوه كتجي زينه، حاولوا تجربوها ان شاء الله. وبالنسبه للحشوه راه كتبقى على حسب الذوق ديالكم، كديروا الحشوه اللي نتوما بغيتو. كما كتشاهدوا يعني غير مكلفه، فيها شي عناصر يعني اللي هي غاليه، يعني حشوه اقتصاديه وجديده. حاولوا انكم تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. غنضيف واحد معلقه ديال توابل السمك كما كتشاهدوا. متوفروش عندكم ما ديروهمش، كافي غير العطريه الاخرى اللي درتو، اولا عوضوهم بواحد راس معلقه د الكمون. والكمون اخواتي ما ديروهش في الاول، لان اللي كيطيب كيطلق واحد المروريه حتى الاخير. وضيفوا واحد الرئيس ديال معلقه الكمون، كذلك كيعطي واحد الوجده الحشوه ديالنا. انا من درت هاد التوابل يعني ما ضفتش الكمون، كافيت غير التوابل اللي درت كما كتشاهدوا. هنا غادي نضيف 2 معالق كبار ديال الربيع او القزبر والمعدنوس مقطعين. هنا كانوا عندي هنا في الموجودين، غنحاول نفصلهم هكا. ونحركو الفلفل ديالنا. بعد ما كطيب الحشوه ديالنا كنضيف ليها واحد العلبه ديال الثوم ديال الزيت. انا نتوما كيما كتلاحظوا راه ضفت الزيت ديالها. نضيف العلبه ديال الثوم وغادي نحركو. هذا باش نسجل لينا الطعم ديالنا مع الزيت. صافي الحشوه ديالنا اخواتي طابت كما كتشاهدوا. نشفات مبقاش فيها الماء كما كتشاهدوا. صافي غادي نطفيو الحشوه ديالنا وغندوزو ان شاء الله باش نكملوا بقيه الوصفه. بعد ما قطعت الشعريه غادي نعاود نشعل على الحشوه ديالنا. وغنضيف الشعريه غير باش يعني تشحر مع الحشوه، باش تشرب لينا دوك النكهات اللي في الحشوه. غادي نحركو مزيان نشحروها واحد شويه كما كتشاهدوا اخواتي. فحاولوا تقطعوا الشعريه صغيره
نطلقها هنا، بانت ليا بقات كبيرة. نحركو نحرك الشعرية ديالنا مزيان مع الحشوة. ملي كنشحرو الشعرية مع الحشوة كتبنن، كتجي لذيذة، ماشي بحال الا غير يعني غدفناها وعمرنا بها. فدائما نشحرو الشعرية مع الحشوة، كتشرب ديك المذاق ديال الحشوة وكتجينا بنينة. صافي دابا هي تشحرات، فغادا نطفي عليها الحشوة ديالنا ونخليها تبرد جانبا. غندوزو ان شاء الله باش نحضرو العجين ديالنا، نتلاقاو ان شاء الله. بعد ما كترتاح العجين ديالنا كما كتشاهدوا كنقسموها على 3 ديال الحصص، وكنحضروا منها 3 ديال الكرات كتكون متساويه الحجم. فبعد ما شكلنا الكرات ديالنا كما كتشاهدوا غادي ندهنوهم بالزيت، نحطوهم يرتاحوا واحد تقريبا 10 ديال الدقائق يرتاحوا باش يجيونا ساهلين في التشكيل ديالهم. غادي نغطيهم بالبلاستيك الغذائي، نخليهم اخواتي 10 ديال الدقائق يرتاحوا ولا 15 دقيقه، ونتلاقاو باش نكملوا التشكيل ديال العجين ديالنا. فبعد ما ارتاحت العجين ديالنا غنحتاجو الزبده اللي ذوبتها، وكذلك الزيت النباتيه. انا عندي هنا الزبده ديال التوريق اللي غادي نورقوا بها العجين، وعندنا الزيت النباتيه اللي غنطلقوا بها العجين. فكناخذوا الكره الاولى اللي سبق لينا شكلنا وكنطلقوها كما كتشاهدوا فوق سطح العمل. كنطلقوها تكون يعني رقيقه، نطلقوها مزيان كما كتشاهدوا. وكناخذوا الزبده ديالنا وكندهنوا العجين ديالنا مزيان. كندهنوا العجين ديالنا مزيان بالزبده وكنطويوها، كنطويو المسمنه ديالنا بحال الطريقه ديال المسمن العادي اللي كنديرو كما كتشاهدوا. كنطويوها بهذا الشكل هذا، راه الفيديو واضح. ودائما كندهنوا بالزبده باش كيجينا المسمن ديالنا يعني مورق محلول. فكندهنوا بالزبده وكنطويو المسمنه ديالنا على 4 كما كتشاهدوا. بعد ما كنطويو المسمنه ديالنا كنوضعوها في واحد البلاطو اللي دهنته بالزيت وكنخليوها جانبا. ودائما كنغطيو العجين ديالنا بالبلاستيك الغذائي باش ما كتنشفش لينا. وكناخذوا الكره الثانيه، فغنكمل اخواتي الكرات اللي بقاو ليا ونتلاقاو ان شاء الله. الرغيفات ديالنا بعد ما طلقتهم كما كتشاهدوا اخواتي، كما طلقتهم فغطيتهم، كنغطيوهم بالبلاستيك الغذائي ونخليوهم يرتاحوا على الاقل، نخليوهم من 15 حتى 20 دقيقه باش كيجيونا ساهلين باش نطلقوهم ونتلاقاو باش نكملوا الوصفه ديالنا ان شاء الله. فالحشوه ديالنا هي بعد ما بردات، عندي هنايا جبن مثلثات
وبالنسبه لهاد الاضافه ديال الجبن المثلثات كتبقى اختياريه، اللي بغى يضيفو يضيفو، اللي ما بغاش ما يضيفوش. وهنايا كما كتشاهدوا اخواتي الرغيفات ديالنا راه خليتهم طلقوا مزيان، فان شاء الله غندوزو باش نشكلوا الرغيفات ديالنا. بعد ما كيرتاحوا الرغيف ديالنا كناخذ الرغيفه الاولى اللي سبق لي شكلتها كنطلقها على شكل رغيفه كبيره كما كتشاهدوا. كما كتشاهدوا اخواتي باش ما كنخليو العجين ديالنا يعني كيرتاح الا وكيعطينا نتيجه مزيانه وكيجينا ساهل باش نخدموه. فبعد ما طلقت الرغيفه ديالنا يعني قسمتها على 4، قسمتها بالجره ديك القطعه ديال البيتزا ولا بالموس، كنعطينا 4 ديال المسيمنات الصغار كما كتشاهدوا. كناخذوا الحشوه ديالنا كنوضعوها يعني في الوسط ديال الرغيفات ديالنا. بعد ما كنوضعوا الحشوه ديالنا وكذلك الجبن المثلث كنطويو الرغيفه ديالنا على 4 بحال اللي كنطويو المسمن العادي ديالنا كما كتشاهدوا، وكنوضعوها في واحد اللاطه ديال الفران اللي فرشت ليها ورق الطهي. كنستمروا بنفس الطريقه كنطويو حتى كنكملوا جميع القطع اللي عندنا ديال المسمن كما كتشاهدوا. كما كتشاهدوا فغادي نستمر اخواتي نكمل العجينه اللي بقات ليا ونتلاقاو ان شاء الله. هما اخواتي الرغيفات ديالنا بعد ما كملت التشكيل ديالهم فغادي نضغطوا عليهم واحد شويه غير شويه بحال هكا، نبسطوهم واحد شويه. خديت هنايا واحد البيضه اللي حيدت منها الابيض، خليت غير واحد شويه وغنضيفوا قليل من الخل. هاد الخل اخواتي ما كيحيد لينا ديك الزفوريه ديال البيض، وغنضيف واحد قليل فقط كتلاحظوا ديال البابريكا او التحميره، ونخلط مزيان. وناخدو واحد الفرشاة وغنبداو الرغيفات ديالنا. بعد ما كندهنوا المسيمنات ديالنا بالبيض كيكون الفران ديالنا شاعل وسخون، كندخلوهم الفران يكون سخون شاعل من الفوق ومن التحت. انا دخلتهم على حراره 240 درجه حتى كيطيبوا كيتحمروا كياخذوا اللون الذهبي. نتلاقاو ان شاء الله. ودائما اخواتي كنراقبوا الفران ديالنا باش المسمن ديالنا ما يتحرقش. بعد ما ياخذوا اللون الذهبي ويطيبوا نتلاقاو ان شاء الله. هادو هما الرغيفات ديالنا بعد ما خرجناهم من الفران كيجيو مقرمشين
كما كتشاهدوا اخواتي. غنقطع معكم وحده اخواتي باش تشوفوا كيفاش كيجيو يعني من الداخل. هانتوما اخواتي كيما كيجيو الفرماج، كيجيو مغلقين. كتشوفوا كيجيو مغلقين. نتمنى انكم تجربوهم ويعجبوكم ان شاء الله. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال المسيمنات ديالنا. نتمنى انكم تجربوهم ويعجبوكم. الى عجبكم ما تنساونيش من لايكات ديالكم. وفي الاخير كنقول لكم شكرا على المشاهده، والى فيديو قادم ووصفه قادمه ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.